السلام عليكم أصدقائي، معكم محمد من قناة بي ام موبايل ريبير. موضوع اليوم يا أصدقائي هو عبارة عن نصيحة لكل فنيين الصيانة، وإني حبيت شارك معكم عطل إجاني بصراحة من قبل فني صيانة آخر. هو A50 إجا بالأساس هو عطل صوت، راحوا حفروا البورد حد السي بي يو مشان يرجعوا يوصلوا الشرايط المقطوعة أو الخطوط المقطوعة، فقطعوا خطوط تانية. الفترة الأخيرة انتشرت عطل للA50 واللي هو بيقطع الصوت نهائيا، لا مايك لا ريكورد لا سبيكر، اطلاقا ما بيطلع صوت اطلاقا من الهاتف. وهذا العطل انتشر بقطع بمسارات واصلة بين اي سي الصوت والسي بي يو او المعالج، فهيدول بينقطعوا خطين او 3 حسب. ممكن انت عم تحك بالبورد، عم تحفر بالبورد، تقطع الخط الثالث. هيدا امر طبيعي بتصير مع اي معلم صيانة، بس انه تقطع 6 خطوط هون بتكون مشكلة. انت عملت مشكلة بالبورد ووقفت البورد عن العمل. فخلونا نتابع كيف حنحل هيدي المشكلة وحنرجع التليفون لوضعه الطبيعي 100%. تابعوا معي. مثل ما انا شايفين البورد وصلني بهيدي الحالة. هون عنا قطع بالمسارات، 6 مسارات. رح قوم بالتكبير. مثل ما انا شايفين هو بالاساس تقطع اول مسارين عنا مسارات الصوت. فني الصيانة يلي كان عنده قطع 4 مسارات زيادة، ما تسبب بضرر كبير للبورد. فهيدي كانت غلطة، والغلطة انه حفر بمكان CNC او المحفار، واللي هي حفر بمكنة مثل هي، وهي اكبر غلط انك تحفر فيها البورد. مفروض احنا كلياتنا كفنيين صيانة يكون عنا شفرة مروسة مثل هاي لحتى نقدر نحفر فيها من غير ما نسبب أضرار. بس هو للأسف حفر بالCNC ما تسبب بضرر ب4 خطوط. أنا هلا حشارك معكم الصورة المخطط للخطين تاعوا الأوديو اللي بيقطعوا، وحنباشر بحل هيدي المشكلة. حاتوجه لنظام الويندوز على اللابتوب، حافتح صورة للمخطط. هيدي هي الخطوط اللي مفروض تقطع. عنا خطين حد السي بي يو لازم نحفر لحتى نرجع نسحب هول الخطوط. هو قام بحفر زيادة لقدام ما تسبب في قطع 4 خطوط. طبعا هيوقف الفيديو لدقيقتين، اللي بيحب ياخد الصورة يحتفظ فيها عنده للمخطط هيدا. حنباشر بالعمل دغري وحنحل هيدي المشكلة طبعا.
طبعا مثل ما شفنا انتهت انا من تسحيب الشرايط. عنا الشرايط كلياتهم سحبتهم صاروا جاهزين. حنجرب التليفون ونجرب سبيكر اذا كان شغال، حنشوف اذا التليفون اذا رجع للحياة من جديد. طبعا بعد ما انتهيت من تسحيب الشرايط الهاتف عاد للعمل من جديد، عاد للحياة. خلونا نجرب السبيكر اذا كان السبيكر شغال. هندخل على الاوديو. فالصوت رجع للعمل ويكون هيك شغلنا صحيح 100%، وعاد الصوت للعمل بسبب قطع الخطوط المتوجهة من السي بي يو للاي سي سبيكر. وعاد الهاتف للحياة بعد خطأ أحد الفنيين باستعمال مكانة السي ان سي أو المحفار بقطع 4 خطوط إضافية وهي متجهة لأي سي الباور، من الاي سي الباور للسي بي يو، ما أدى إلى تلف بهذه الخطوط وموت الجهاز وعاد الجهاز للعمل بشكل طبيعي، وهيك بيكون شغلنا 100%. فكنصيحة لكل الفنيين، أي فني يستعمل شفرة مثل هاي مروسة لا بس يحفر فيها البورد، ما يستعمل أي مكان حفر، ما يستعمل أي شيء خشن مع البورد. البورد جدا حساس، طبقات كتير حساسة، مو مجرد انه 7 طبقات او 5 طبقات مضغوطين حسب كل بورد بتختلف انواعها. ما تستعمل مكانات تقيلة معه، لانه اذا استعملت مكانات تقيلة معه ممكن تضرر البورد او تأذي البورد. هيك يكون انتهينا من حلقة اليوم. اتمنى انكم استفدتوا. اكتبوا لي بالتعليقات اذا واجهتوا اي مشكلة، وما تنسوا الاشتراك بالقناة ليوصلكم كل جديد. تحياتي.